أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فضل ما شاء الله. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم. الله الله من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل
الله الله ما شاء الله ما شاء الله. وأنزل من فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. وسخر لكم الأنهار. الله. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين. الله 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 ما شاء الله. وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ما شاء الله. إن الإنسان لظلوم كفار. الله.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن